السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي من وين ما كنتوا عم بتتابعوني، بتمنى الصحة والعافية للجميع، والله يرفع البلاء عنا وعنكم يا رب. اليوم مثل ما هو واضح عم بحضر لكم مشروب ساخن مفيد وصحي بالمية مية إن شاء الله. في حال حبايبي حسيتوا باحتقان أو ألم في الحلق، بإمكانكم تحضير هذا المشروب الساخن وراح تستفيدوا وتحسوا بالراحة بعد تناوله بإذن الله. ويا ريت تتابعوني خطوة خطوة، في كل خطوة راح أعطيكم نصيحة من هذا المشروب وكيفية تحضيره. راح يكون على مرحلتين. المرحلة الأولى تحضير المكونات. أنا عندي هون كركم غسلته منيح وقمت عم بقوم بتقشيره بهالطريقة. شايفين لون الكركم مائل إلى لون البرتقالي. هلأ أنا عندي الزنجبيل، طبعا كمان غسلته منيح وبقوم بتقشيره ثم تقطيعه إلى شرائح صغيرة ورقيقة. بالنسبة للزنجبيل شايفين لونه مائل إلى الأصفرار أو بالضبط لونه شمعي. بقسمه لشرائح رقيقة نفس الشيء. الكركم والزنجبيل، الملاحظة هون في حال عدم توفر الزنجبيل الطازج والكركم، بإمكانكم استبداله بزنجبيل وكركم باودر. بتكون الكمية نص معلقة زنجبيل، نص معلقة صغيرة كركم. المكونات مثل ما هو واضح: زنجبيل معلقة كبيرة ونص تقريبا في حال كان أخضر، كركم نفس الشيء معلقة كبيرة تقريبا، عود قرفة، فلفل أسود، وقرنفل. هي مكونات مشروبنا. بتعرفوا كلياتهم هدول مفيدين، وفي حالات الاحتقان القرنفل مطهر ومعقم للصدر. الزنجبيل مفيد مضاد للالتهاب. الكركم لا يستغنى عنه إلى آخره. القرفة. هلا أنا عندي المرحلة الثانية، تقريبا نصف لتر من المي حطيتها على الغاز. غليت المي بتركها تغلي شوي، بعدين بطفي الغاز وبضيف المكونات. إذا بعد ما بطفي الغاز بضيف المكونات. ليش؟ حتى ما يفقدوا خواصهم، هيك بضلوا المكونات محافظين على خواصهم. هلأ أنا بعد ما أضفت المكونات كلها بقوم بتحريكهم، ثم بغطيهم وبتركهم يستنقعوا حوالي تلت ساعة، نص ساعة كمان معلش يا حبايبي، حتى يطرحوا الفوائد اللي فيهم بالمي ويتجانسوا تماما وبيتغير لون الماء. مثل ما لكم شايفين أنا عندي هون عسل. في هالمرحلة بإمكانكم تحلوه بالعسل فقط، يعني يفضل عدم استخدام السكر مع هذا المشروب. وهو يعني مقبول، طعمته مقبولة، يعني ما هو طعمته أبدا ما هي مزعجة. أنا عندي هون تقريبا نص معلقة صغيرة عسل، معلقة صغيرة عادي العسل الطبيعي، يعني لا مانع بإضافة الكمية اللي بتحبوها. هلأ رح أقوم بسكب المشروب الساخن، بحركه شوي شوي. شايفين لونه كيف اتغير؟ بسكبه بكأس، الكاس الصغير اللي حطيت فيها نص معلقة عسل. بسكبه. شايفين لونه الأصفر؟ وبدي أقول لكم ملاحظة تانية: كل ما بقي المكونات بالماء الحار فترة أكتر، يعني الفائدة فيها بتكون أكتر وبتغير لون المي، بيصير أغمق. شايفين هلأ كيف لونه أصفر غامق؟ إذا بقيت أكتر بالمي، هلأ أنا هون عندي إياه أصفر، أنا مستعجلة صبيته وسكبته مشان يعني حتى يكون واضح عندكم. بعدين رح يصير لونه بني فاتح.
الملاحظة الأخيرة حبايبي هون، الكمية المتبقية بإمكانكم الاحتفاظ فيها بأنينة زجاجية أو بترمس لحفظ المشروب الساخن. وفي حال برد بإمكانكم إضافة قليل من الماء الساخن له وتناوله مرة أخرى، يحفظ يعني لليوم الثاني ما بيصير عليه شيء. بتمنى لكم الصحة والعافية دايما، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.